ما كتلتني اول مرة تقتلني هسه؟ عفتك مرة، مرة ثانية ما اغلط واعوفك. ما تقدر، لان انت تريد ميثم. ما تفرق عندي. تفرق عندك. انا وانت كلش زين نعرف انه هي تفرق عندك. زين، بما انه احنا اثنيننا نعرف، راح اعطيك فرصة اعوفك حتى تفكرين، وانطيك فرصة تنتقمين مني مرة ثانية، بس بشرط. وداعت هاي يا امي شفتيها، اعوفك بس اريد ميثم. من انت هيك تريد شكو معلقني؟